يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي متابعين قناة بلاك وولف، اهلا وسهلا بكم من جديد. المهم اليوم جيت نوجه واحد، عطاني واحد صاحبي واحد الرسالة اللي غادي نوجهها للجميع باش يعرف بنادم مع من كيتعامل وبنادم مع من كيهضر. اول حاجة، صاحبي دار العرس وما عرضنيش. علاش؟ حيت انا قشقال. علاش بنادم كيشوفني كيقلب وجهه؟ حيت انا قشقال وشمسيني ما كيرضاوش. وملي ما كترضاش علاش كنتي كتكيف على ظهري؟ علاش كنتي كتجلس حدايا كتحترف ليه؟ انت ما عندكش حتى درهم في جيبك ولد القحبه، انا غير بالكروسه وكتلقاني جايب عليك قهوة، جايب عليك هذا. علاش؟ غير بالرجوله، ماشي زعما. علاش ما يعرضنيش؟ علاش؟ شنو ناقصني اخوتي؟ هانت شنو ناقصني؟ كنكون بحوايج الخدمة، راه كنكون موسخ، كنكون هانت شنو ناقصني؟ وجه الله، اللبس complet، شنو ناقصني؟ انا احسن من اي واحد اخوتي، انا راه بكالوريا جامعه psychologue، بنادم كنقراها، يعني كي كنتعرف عليه كنقراه، وشمتوني كي كنشوفو كي كنجلس حداه كنقراه. اما باش نتايا يعني تيقولها لي واحد الصديق ديالك وبقات فيا ما بغيتش نبين حداه، اقسم لك بالله بحال اللي غرستي لي موس يعني في قلبي. علاش؟ ان بنادم يدير العرس وكان كيجلس حداك وكنت كيتكيف على ظهرك الجوانات، دابا عاد ولا كيبان له يعني هاد الانسان هذا عاد ولا كيبان له موسخ، عاد ولا كيبان له ما يرضاش به، فهمتوني؟ عاد ولا كيبان له هادشي. وانا راه كنبغي نقول لك راه احسن من اي واحد. شي بومي كيقولوا ليه جلس جلس ما دير حتى شي حاجة، اي حاجة توصلك. وشمتوني الحميره الكيادر كيقولوا لي اي حاجة توصلك الكيادر. انا ما كنرضاش نفسي هنايا، كنبغي نجيب رزقي بيدي. وشمسيني ما عطاتنيش الدولة، شنو نمشي نشفر؟ ما عطاتنيش، مشيت دفعت للزبل، دفعت لاي بلاصة كتشوفوها نتوما، دفعت لها باش نخدم وما عطاتنيش، ما عطاتنيش ليا. من الله بغاني نكون بالكروسه وكيعززني وكيكرمني، سواء بالكروسه ولا بالباسي بحال هكا، معزز مكرم. فيما مشيت كيأيدني بنادم، الرجال كيأيدوني، البنات اللي في شكل كيأيدوني، العيالات اللي في شكل كيأيدوني، ولكن النقوشه كيبهدلوني. الكيادر خوت القحاب كيبغيو يبهدلوا بنادم. حيت علاش؟ هو كينوض كيلقى 50 درهم تحت الخديه، انا ما كنلقاش 50 درهم. انا كنمشي، انا البارح الشتا وكنخدم فيها والشتا كطيح عليا وكيفزقوا حوايجي كاملين، وكنجي وكنطرف بالماء بارد ب3 د الليل، وانت راك شابع شغيره ولد القحبه وكتشبع حزاقات، فهمتيني؟ وبزاف باش توصلني. وهاد الرسالة هو عطاني اصلا الرسالة باش نوصلها لبزاف د الناس اللي بحالو، وشمتيني؟ شي كاع اللي ما كيرضاش بالرجال راه ما عمر ربي يرضى به، وشمتيني؟ شي كاع اللي كيحقر الرجال اللي كيترزقوا على الله، ربي راه عمرو يشوف فيه، لحقاش ربي هو اللي كيحط بنادم، وهذاك هو الرزق ديال الله اللي كيسلطوا عليه. سواء كنتي شيفور، سواء كنتي في المكتب، سواء ما نعرف كنتي استاذ، سواء كنتي قشقال، هذاك الرزق كيبغيك الله تكون ربي حاشا ولله واش يجيب لنا شي حاجة اللي خايبة او يبغي لنا شي حاجة اللي خايبة. وشمتوني الهضرة بزاف السكات حسن. انا المهم هذه رسالة باش نقول لك الثقة في الصحاب ما كايناش اخوتي. اللي بغى يعيش حياته يهز شنطته ويخرج يقود من المغرب، لان المغرب ولا فيه غير الكيادر والتابعه. ها انتم اخوتي بنادم ما درت له حتى لعبه وحقرني، انا راه كتسمى حقره صافي، راه كيشوفك بالكروسه راه حقره. بنادم كيشوف كيقرا معاك كيقلب وجهه، ما عرف شنو كسب في الدنيا، وقيلا كبت السما في يدي. وانا راكم بغيت ندير داكشي اللي كديروا نتوما راه احلامكم راه هي ذكرياتنا، شي داكشي اللي دوزت راه كون شريتك نتايا، وشمتيني؟ ولكن حنا بنفسنا كنكميو كنزكو، حنا ولاد البلاد، شمتيني؟ كتبقى لنا حنايا في قلبنا، حنا ماشي باردين النفس اللي ما كتبقاش فينا الهضرة ولا شي حاجة. المهم هذه رسالة لاي واحد، وبكالوريا وجامعة قاري عليك، وما كنخدمش مع بنادم، نخدم راسي، واخا نكون قبض الماستر في الفضاء ما نخدمش مع بنادم. علاش؟ لان بنادم كيحرص عليك، كيدككك كل لقا فين يبرك عليك، يصطم عليك بحال هكا يصطم عليك. المهم اخوتي هذا الفيديو هذه الرسالة الاولى باش تعرفوا المعاناة ديالي مع العشرة الناس القراب اللي كان يعني اللي كنعرف، وبزاف د الحوايج. let's go. هذا الجزء الاول، وهذه راه اغرب قصة كنعاودها لكم. خليونا من القصص ديال الرعب والفيديوهات، هادو هما المواضيع اللي خاص بنادم يشوفهم ويستافد منه، لان الصحاب ما بقاوش في هذا الوقت. وحتى شي واحد ما يبقى يتحترف لي، وحتى شي واحد ما يقول صاحبي، لان انا ماشي صاحبي. صاحبي هو جيبي، صاحبي هي الطريق، صاحبي هي، وشمتين انا بوحدي صافي مرتاح الحمد لله.